بارطاجيو معايا الفيديو. الله يعطي امك الحبس اللي ديتي لي رزقك. الحموشي، السلام عليكم السي الحموشي. المهم شي كنت باغي نصيفط للحج، ديو لي الفلوس، قالوا لي صوري لنا الكارطه ومصونين عليها من المغرب. انا في التجاري جيت لعندهم قلت لهم راه المهم شي رزق حتى واحد ما عقل عليا، ها هي الوالدة غيقتلوها ليا انايا شنصور. داو ليها 3 المليون، 3 المليون راه ماشي فلوس. هي جات لقيتها سخفانه، والاخر في l'agence تيقول لي خليها صباري، تيقول لي خرجها برا وصور ما تنسرق. خوتي انا شفت هذا الفيديو هذا قلت والله تنبارطاجي لوحده الصباح هذا. علاش قلت نبارطاجي؟ دابا هادو ما عندهم ما يديروا له، صافي يقول لك انت اللي تيريتيها ولا وصلك الكود كذا، هادي هادشي اللي يقول. هي كاينه واحد الكارثة واقعه في الخفاء، شي نصابه شي مافيا انا ما عرفتش. والمشكل الكبير ما يخرجوش عندنا ويهضروا ولا يقولوا لك في السوشيال ميديا ولا يخرجوا في التلفاز ولا يقولوا لنا اسيدي راه كاين واحد الخلل، راه كاينه شي تسريبات، راه كاينه راه شي حاجة واقعه، حضي وحضي وكذا. هادي حنا وقع لنا بحال هذا المشكل دابا هادي شي شهر، دوزت العملية الوالدة ديالنا في ال clinique كذا، هادي تقامت بواحد البركة. حنا دفعنا l'AMO، دفعنا لها l'AMO باش نديرو استرجاع من ديك النسبة اللي دفعنا، يرجعوا لنا ولو غير شي شوية. اسيدي شنو طرا؟ دازت واحد جوج سيمانات انا كنت خدام، اختي ما عارفاش، امي ما عارفاش. انا علاش هنا باش قلت لكم خصكم تخرجوا، خصكم تبقاو توضحوا شي حاجة واقعه، شي حاجة ماشي هي هذاك، قولوا لنا حضيو، ما ديروش هادي ما ديروش هادي. عيطوا لنا بالنمره ديال الوالدة، قالوا حنا معكم l'AMO، حنا معكم ناس l'AMO، فلانه فلانه، عطاونا السمية والكنية ديال الوالدة، راه كي دافعه ال dossier ها شحال فيه وشحال فيه، كلشي داكشي قالوه لنا. ارينا لا la carte، النمرة د la carte اللي كاينه في la carte اريها لنا. لا اريها لنا. مسكينه اختي ما عارفاش، الوالدة ما عارفاش. عيطات لي خوادريه قالت لي حكا راه عيطوا لنا غادي يرجعوا لنا شي حاجة من ديك الفلوس اللي دفعناها هادي. قلت لها صافي توكلي على الله، انا ما عارفش الفيلم، ما بيناتليش اختي ما عارفش. قالوا لها عطينا الرقم ديال الكارطه ديالك وعطاتها له، ومن لقاوها خاوية الكارطه ما حبسوش هنايا، اري شي كارطه وحده اخرى ديال شي carte bancaire وحده اخرى، ديك الرقم السري ديال شي واحد من العائلة ديالكم. دازو للخوادري، عيطات لي بعدا انا قالت لي عطيني الرقم ديال الكارطه ديالك، قلت لها انا راه مخبعها ما عنديش كيفاش ندير، خلي حتى نجي ونعطيهم شوفوا شنو كاين، انا ما عارفش، انا سحب لي الريب، كنت في الخدمة ما عارفش. قلت لها تنجي، مشات لعند الاخ ديالي قالت له عطيني الرقم ديال البطاقة ديالك، قالت له عطيني الرقم ديال البطاقة ديالك. فعلا مشات عطاتو له، خويا كانت عنده شي بركة جاب الله قليله داوها له، صيفطوا له message ديك الساعة في التليفون قالوا له لقد سحبت مبلغ بقيمة كذا وكذا كذا وكذا. مع من عطات اختي، من عطاو ماني الدار داك الرقم ليهم، وصلوا لهم كود وكيقول لك عطيني حتى داك الكود اللي وصلك. راه هكا حتى هادو وقع لهم، وصل الكود وباش كي هما ملي كيوصل داك الكود وكيديروا كيتيريو شحال ما بغاو، يا فلوس يجبدوها يا تعبئة. هادشي اللي وقع، عطاو خوادري صيفطوا له الكود، قال لها كاين الكود اخويا ما عارفش البرهوش، طن جمعوا له وطواو له داك البركة اللي كانت عنده في ال compte. باش هادشي اخوتي كانت شي حاجة، الناس المسؤولين كانت شي لعبه بينوا لنا في الاول، ما تخليوش الناس راه عندنا، راه ما يمكنش كلشي غيكون عارف 100%، راه ما يمكنش وقع شي مشكل شي غلط شي حاجة باش هو غادي يا سيدي غادي يعرف لي انايا السمية ديال الوالدة وال série ديال ال dossier، ويعرف ليا l'AMO شحال دفعت فيه وشحال فيه كيفاش. حنا ما يمكنش ما غاديش تيق وما عارفش، كون كنتي غير عارف قبل ان راه واقع شي مشكل، راه كاين شي تسرب، ما كاينش هادشي، ما كيبينوش، بينوا لنا عباد الله، ما الناس راه ما واعياش، راه ما عارفاش. ودابا مسكين هاد الوالدة شنو غادي تعرف دابا، هادي اللي داولها دابا شنو غتعرف؟ ما تعرفش، تقول vrai فعلا هادي صيفطوا لي شي، واش كيدخلوك بدخلات، وحنا باش دخلونا راه بالرقم ديال ال série كدا هادي. الله يرحم الوالدين، بقاو وقعت شي حاجة نقولوها قبل، علمونا، ديروا شي حل، شي رسالة. دابا بنادم تيطيح في المشكل كيفاش الله اعلم. والله الا بقات فيا هاد السيدة صاحبي. هما بقاو تينصبوا على الوالدة بالنمره المغرب. والله يرحم الوالدين الملك والحموشي وكاش بليس راه اصاحبي.